بتعرف شو أسامي الصيصان؟ لا ما بعرف. شوفوا مين جاي، اسمها توتي الحلواية، دلوها وقمراية وبتحب التمشاية. وهذا سنو الفرحان دايما على طول جوعان، بده ياكل كمان ويجاكر الجيران. هذا صاني الكسول ما بيحرق مو معقول، حاله ماله مقبول هيك هو على طول. أما لود الشطور فهمن ماله مغرور، بيحب الدرس كتير من لما كان صغير. أربع صيصان حلوين مع بعض عايشين، ورفقة من زمان بالصحبة فرحانين. توتي وسنوي وصاني ولودي، بنغني كل يوم نحنا مع بعض دوم. ساو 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 ساو. عرفتوني أنا توتي، حلوة كتير وكتكوتة، وبحب آكل بسكوتة، ما بخلي ولا فتفوتة. أنا سنوي الأكول وأكلي مو معقول، بدي آكل على طول وأكلي على أصول. أنا صاني الخجلان بيفكروني كسلان، أنا مالي فهمان شو بدهم كمان. وأنا لودي الفهمان بدرس درسي وعرفان، وبحب أقرأ كتير من لما كنت صغير.